كان مالو أ يساوي صفر. يعني إكزومبل أولا مثال ساهل مي راه كيفهم، يعني ماشي تستهزئوا بهاد الأمثلة اللي كيكونوا بساط، حيت فريمون هما اللي كيغيوريك كيفاش تخدم. أوكي بيان. دونك هذا هو الاتصال في نقطة. دابا نشوفوا الاتصال في مجال أو على مجال. دونك ثانيا الاتصال على مجال. اي مثل هاد اي كاين عندنا ثلاثه ديال الحالات، 3 كا، ثلاثه ديال الحالات فهاد الاي سوا كيكون مفتوح، سوا مغلوق، سوا مفتوح في طرف ومغلوق في طرف، سوا مغلوق في الطرف الاخر ومفتوح في الطرف الاخر اكسيتيرا. دونك يعني هادشي اللي كاين. بيان. دونك نديرو حنا غنديرو غير المفتوح والمغلوق صافي. يعني الا درنا المفتوح والمغلوق يعني ما كاينش مشكل. اوكي دونك اذا كان هنا غندير لكل ا و بي من اخ. اذا كان اي يساوي ا بي يعني مجال مغلوق. اوكي دونك مجال مغلوق. دونك الا كان المجال مغلوق اف متصلة على اي يكفي اذا كان اف متصلة في جميع نقط بي مفتوح. متفقين؟ يعني كنشوفوا بان خصنا نبينوا ان اف متصله في جميع نقاط بي، وباش تكون بيان سور متصل في جميع النقاط خاص تكون ليميت دغوات كيساوي ليميت اغوش. علاش ما درت لكم مفتوح؟ حيت باسكو الا درت مغلوق يعني كيكون خصنا نحسبوا غير ليميت في دغوات، مع الناس الحق كنحسبوا في اغوش حيت اغوش خارج على اي، يعني كنخرجوا على اي. دونك حنا خصنا نبقاو غير في الاي. اوكي يعني اي واحد المجال من ا. اوكي دونك في جميع نقاط بي. اوكي و اف متصلة على يمين متصلة على يمين ومتصلة كذلك على يسار، يعني هاد المرة اليسار ديال بي. دونك بي هو بي. اوكي دونك خصنا نشوفوا اف تكون متصلة على يمين ومتصلة على يسار بي. اوكي على يسار بي صافي. يعني هادشي الا كان بيان سور الانترفال فيرمي يعني مغلق او مجال مغلق. اوكي اف متصلة على اي يكفي اذا كان اف متصلة في جميع نقاط بي مفتوح، و اف متصلة على يمين وعلى متصلة كذلك على يسار بي. هذه في حالات الا كان المجال بيان سور يكون مغلوق. لا كان بيان سور مفتوح اذا كان اي كتساوي بي مجال مفتوح، اف متصلة على اي يكفي اذا كان اف متصلة في جميع نقط بي اللي هو اي. صحيح يعني هادشي اللي كاين، يعني ماشي صعيبه. يعني اصلا لا بين ديالها كونتينيتي في واحد البوان، يعني باش تكون متصله في جميع النقاط خاص تكون بيان سور متصله في اي نقطه من هذاك المجال.
اوكي. يعني شنو كنقصد بالاتصال اصلا؟ الاتصال يعني كنقصد لك بان منحنى الداله عباره عن خط مستمر او خط متصل. اوكي، خط مستمر او خط متصل. يعني فاش كنتي رسم منحنى الداله ما كنهز يدي على القلم، على الستيل. اوكي، يعني كنبقى غادي بخط مستمر. اوكي، او خط متصل. صحيح، يعني هذا هو بيان سور اتصال في نقطه، اتصال على مجال. إذا ثالثا صغيرة، التمديد بالاتصال. دونك لو برولونجمون بار كونتينيتي. اوكي، دونك هذا التمديد بالاتصال معاه واحد القصة يعني مهم بزاف. يعني من بعد البكالوريا فاش مشيت للكلية، يعني في واحد الامتحان اكزامان دوزتو، مهم تقريبا كامل ليكزامان خرجتو كامل، وواحد الكيسيون كانت محطوطة في أول تمرين في الامتحان. دونك هذيك كانت فيها يعني دوني ان برولونجمون دو واحد الفونكسيون ديال واحد الداله. دونك انا فاش شفت هذيك برولونجمون شنو هي برولونجمون، يعني ما عارف شنو هي برولونجمون. دابا انا عرفت التمديد بالاتصال، ولكن برولونجمون ما عرفهاش. يعني كتجيك شي كلمه يعني جديده ما عرفهاش، يعني عارف فاهم مزيان، ولكن يعني غير كلمه ما فهمتيهاش مساكلتش. دونك اشنو درت، يعني عندي بعدا ملاحظه، بعدا يعني واحد يعني فاش تبان لكم شي حاجه ما فهمتوهاش، ماشي تبقاو مبرزطين وتبقاو معاها، نو، حاولوا تنقزوا جمعوا النقاط. من بعد فاش يبقى لكم الوقت عاد رجعوا لها، ما تبقاوش مضيعين مع الوقت، حيت فريمون يعني غتضيعوا بزاف ديال الوقت وما غتقدروا تما تجيبوها صحيحه. اوكي، يعني اي حاجه ما متاكدينش منها خليوها هي الاخرى عاد رجعوا لها. اوكي، دونك يعني ما فهمتهاش. دونك في هذيك الحاله يعني خليتها صافي، يعني ليكزام خرجتو كامل، ولكن هذاك السؤال الاول ما فهمتش شنو هو يعني بقى. دونك فاش جيت للدار قلبت لقيت راه هي تمديد بالاتصال. يعني كتحس بواحد يعني كتقول شوف شي حاجه بسيطه وما عرفتهاش. يعني داكشي علاش كنحاول نعطيكم يعني الترجمات باش تعقلوا على هادشي، من بعد البكالوريا ما تلقاوش مشاكل. اوكي، دونك التمديد بالاتصال يعني لو برولونجمون بار كونتينيتي. دونك سوا اولا ليكولي او اف اي جي ثلاث مجموعات. اوكي، اف والجي دالتين عدديتين، حيث اف معرفة من او نحو الجي، و بوتيت جي معرفة من اف نحو غروند جي. هذه مجموعة وهذه دالة. اوكي، دونك إذا كان او ضمن اف، او انكلي دون اف، و اف دو اكس ايكال جي دو اكس، كيف ما خدينا اكس لكل اكس من او، ولا لكل اكس ينتمي إلى او، أو لكل soit x appartient à E، G تسمى تمديد بالاتصال prolongement de F. يعني تمديد بالاتصال ل F أو le prolongement de F. أوكي، F تسمى قصور، دونك العكس، قصور يعني restriction يعني قصور. أوكي، قصور G على E، ونكتب F égale G reste E. دونك إيكال جي غيست او، يعني اف كتساوي جي ولكن غير على مجموعة او، ولا على ديك الانترفال او. بمعنى عندنا واحد مجموعة لي باغ اكزومبل، هادي هي اف. فهاد اف عندنا واحد المجموعة او، دونك او ضمن اف. عندنا واحد المجموعة هنا جي. دونك هادي الدالة جي، وهادي الدالة اف، يعني معرفة من او نحو جي، و جي معرفة من اف نحو جي. اوكي، دونك فاش كنقول هاد الاف شنو كتسمى؟ اف كتسمى قصور جي على او، حيت جي معرفة في اف كاملة، وهاد الاف تتضمن او. اوكي، دونك كاينة فيها او، يعني هاد اف كتساوي جي ولكن غير على او، يعني كنقصو من هذيك مجموعة التعريف ديال جي وكنا نخرجوا منها واحد الفونكسيون. هذا هو القصور،
يعني كنقصروا هاد الجي مسكينه هو على واحد المجال. اوكي يعني كنقصروها. التمديد لا، التمديد كنوسعوا الجي، يعني الاف كنمدوها بالجي، يعني تمديد. اوكي يعني كنكبروا الانترفال. اوكي اولا المجموعه اولا كنكبروا المجال. اوكي يعني هذا هو يعني المعنى بالتمديد، برولونجمون اولا القصر ريستريكسيون. اوكي بيان. دونك يعني ماشي شي حاجه صعيبه، يعني شي حاجه بسيطه. علاش